اليوم حابة ألبس وأشوفكم هذا الفستان. ما أكذب عليكم، كلش حيرة إنه أنا شلون أنسق الفستان. عندي خيارين، أبقيه هيجي وألبس وياه جنطة وبوت وخلصها هي، أو أخلي حزام ونشوف شلون راح يطلع. فخلي أجيب الحزام وألبسه. عندي كل هاي الأنواع مال الأحزمة، فللأمانة أنا شفته هو سادة والدنيا شتاء وواحد يحتاج يسوي فيكة، فقلت ليش ما ألبس هذا الحزام وياه. بعدني حايرة إنه هل هو هذا الحزام، هل عرض هذا إنه أنا المفروض ألبسه ويا الفستان لو أجرب واحد ثاني. هسه أنتوا احفظوا هذا الشكل، أوكي؟ راح ألبس واحد أرفع ونشوف ياهو أحلى. هذا الخيار الثاني مال الحزام، ما أعرف، ما متأكدة، أحتاج المساعدة مالتكم، فاكتبوا لي بالكومنتات ويا أي واحد أحلى.